بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم يا أرحم الراحمين يا الله. يا حكيم يا قديم يا أرحم الراحمين يا الله. يا منيع يا سميع يا أرحم الراحمين يا الله. يا مفيد يا مدبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا طاهر يا مطهر يا أرحم الراحمين يا الله. يا كبير يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا معيد يا مبيد يا أرحم الراحمين يا الله. يا بعيد يا قريب يا أرحم الراحمين يا الله. يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا حنان يا منان يا أرحم الراحمين يا الله. يا قادر يا مقتدر يا أرحم الراحمين يا الله. يا ملك يا قدوس يا أرحم الراحمين يا الله. يا مؤمن يا مهيمن يا أرحم الراحمين يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي يا عليم يا حليم يا أرحم الراحمين يا الله. يا حكيم يا قديم يا أرحم الراحمين يا الله. يا منيع يا سميع يا أرحم الراحمين يا الله. يا مفيد يا مدبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا طاهر يا مطهر يا أرحم الراحمين يا الله. يا كبير يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا معيد يا مبيد يا أرحم الراحمين يا الله. يا بعيد يا قريب يا أرحم الراحمين يا الله. يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين يا الله. يا حنان يا منان يا أرحم الراحمين يا الله. يا قادر يا مقتدر يا أرحم الراحمين يا الله. يا ملك يا قدوس يا أرحم الراحمين يا الله. يا مؤمن يا مهيمن يا أرحم الراحمين يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي
إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي